السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ كلشي مزيان؟ صحيحه؟ كتعاودوا جينا نديرو معكم واحد الوصفة هائلة هائلة بامتياز. هذه كنعتمدها ديما الناس اللي عندها تشققات في الرجلين ديال في القدام ديالها. هاد الوصفة هذه راها واعرة واعرة بزاف. كما كتشوفوا معايا هنايا كنحتاجوا الصابون البلدي ديال الاركان، gommage واعر. هاد الوصفة هذه اللي غنعطيكم، هاد ال gommage هذا اللي غنعطيكم واعر. تابعوا معنا الفيديو حتى النهاية. كما كتشوفوا كندير معلقه ديال الصابون البلدي ديال الاركان، كندير معلقه ديال السكر كما كتشوفوا معايا، معلقه السكر ومعلقة الصابون البلدي ديال الاركان. كما كتشوفوا كندير معلقه ديال بيكربونات الصوديوم، كندير حتى هي فيها معلقه. اول استعمال غتبان لك النتيجة هائلة. كنزيد معلقه ديال التحميره. الناس اللي عندها رجليها متشققين، عندها القدام متشققين متفلحين، هاد الوصفة راه صالحه لكم وزوينه بزاف. من اول استعمال غتلقاي النتيجة واعرة واعرة، كتخلي الرجلين، كتخلي القدام رطب وحمر ملي كتغسلي رجليك. كما كتشوفوا معايا هنا التخليطه ديالنا ديال الكوماج، كنشدها الصابون البلدي وداكشي كنخلطو مع بعضياتو، كنزيد عليهم واحد العصره ديال الليمون الحامض، كنعصر مزيان وكنخلطها مزيان. التخليطه ديالنا كتكون يعني مندمجه مع بعضياتها. كما كتشوفوا معايا من بعد ما خلطتها كنزيد عليها واحد المعلقة ديال القهوة اللي كنديرو في ديال العصاره، كتكون حبيبات ماشي مطحونه بزاف. كنخلطهم مزيان. انا غنجربها لكم على يديا كما كتشوفوا معايا، غنجربها لكم على يديا. هاد الوصفة هذه من اول استعمال غتبان لك النتيجة. درتها ليديا هكايا. من بعد نديرها لرجليا. وصفه هائلة هائلة بامتياز. غتحسي برجليك رطب، القدام ديال رجليك رطب ملي غادي ديريها وغتغسليها غتحسي برجليك رطب كي الزبدة. من بعد الوصفة ديالنا ما وجدت غادي نبدا نستعمل فيها. نتمنىكم تشاركوها معايا وما تنسونيش بالدعم ديالكم والاشتراك، واللي ما مشتركش معايا في القناة اشترك معايا في القناة. انا قناتي متنوعة، فيها الطبخ، فيها الوصفات، فيها داكشي ديال زوين يعجبكم. كما كتشوفوا معايا كنديرها على رجلي بحال هذا الشكل هكا، كندلكها على رجليا كاملين باش هذيك الجلدة الميتة كتقشر. كنشد اما السلوفان ولا البلاستيك كنديرو فيها، كنخلي واحد الساعة د المكانة ما كنتحركش، نجلس في واحد البلاصة وحده. من بعد ملي كندخل نغسلهم.